مع سليم تبقى حاير. تبقى حاير في بلاد تيفي، تبقى حاير، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم، تبقى حاير. يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير، حتى الفراشطة ولاو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو، وتحصل معاه إذا البوليس جاو، حتى الفراشط ولو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو، وتحصل معاه إذا البوليس جاو. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم، تبقى حاير. يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير. السلام عليكم. ضيفنا الحلقة اليوم هو فوزي طورينو. فوزي جا للمطعم من أجل لقاء عمل، ولكن دوك يصرالو موقف اللي صح رايح يخليه حاير. على خاطرش راني جاي. احبابنا اللي راكم تشوفوا فينا ابقاو معنا، لانه رايحين يصراو احداث اللي ما راهيش في الحسبان. صح ça va لاباس. لاباس لاباس ça va لاباس. واش راك داير؟ شاني ندير؟ هاني ندور. دائما تجي تشحم العشاء. ça va كملها. ça va. رمضان ان شاء الله. شحال شغل نتايا؟ واش راح يكون فيها؟ واش راح شغل orchestre ما على باليش. فيها ولا playback. لا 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 فيها هادي واش انا قلت لك؟ لا لا، عندنا علاش نفهم l'orchestre، c'est normal parce que يكون عندي- فيها اوركستر. داك حاب تجيب l'orchestre تاعك؟ ماشي des ايه جيبو oui. pour moi انا de préférence عندي bien sûr، ايه باش تخدم حاجه. و même اذا تحبوا شغل نزيد باش négocier معاهم باش يخدموا مع les artistes اللي لا لا، avec les artistes ما كيما يكون اوركستر كيما piano. خلاص خلينا نسحق ال pianiste تاعي، ما تقدرش كل واحد يتفاهم معاه. je préfère انا باش نكونوا ما يكونوش عندي مشاكل ومن بعد يبداو وقت. واش بك؟ كيفاش؟ والو خلاص لي الدواء تاع طبيب. شكون راك تسنى؟ استنى في رافق دوك يجي. استنى في la terrasse ضربك شي الهواء. يخو غير خير. خلاص لي الدواء تاع الطبيب، خلاص لي الدواء. وكيف خلص له الدواء؟ لا الدواء هذا يتباع عند pharmacien. والله انا راح نشروه. باش يا بالي على بالك. روح استنى راسك في la terrasse. يخدم معاك؟ لا لا، c'est un cousin. يا خو هاي تحب نطلعوا نخرجوا برا خو. خليك انت في خدمتك، خلينا. لا خدمة معليش اختي ماشي مشكل. شوفوا برك السيد هذا شي. لا لا لا، انت لا بارك الله فيك. قعد فوزي. والله خلعني. والله كنت تروح تستنى برا بك تخليني اني نخدم، والله العظيم راه. cousin تاعك هذا اختي. cousin تاعك préférer الخدمة على صحته. يا خويا دوك انا عارف ماشي صحته، على بالي صحته mais نعرفو كيفاش داير، c'est pour ça على بالي واش راني نهضر. هكا تجي تبهديله في الطابله، يجي ال serveur من قبل ويستفهم الناس الفراش هكا، يسدي دراهم ويدي فراش. يا ربي عبالك بيعجباني. واش بيه واش بيه؟ هذا شفت les cachets تاع ابي. هذا لا لا. كاع يبهدلنا على بالك. شريكي واش دارت؟ رد دوزان، رد دوزان تاع الناس، خذ رايي رد دوزان تاع الناس بلاتي هي احسن. نضربك ميك دوكا. خويا خويا روح تلقي les agents. لا لا خويا روح تلقي les agents. روح تلقي les agents. نديرك دودان انا هذا. خلاص هذا اللي دار هو اللي كيفريها. خلاص مش عارف واش كاين. شريكي ارجع ال sac ديالك. مرة مريضة عيب عليك، مرة مريضة. ريح واسمك واسمك. توشي الناس. ماشي الناس دوك. لا خلاص، انا وراسك فوزي، تعيش يا فوزي، الله يسترك يا خويا، يا خويا تعيش تعيش. لا لا، انا وراسك ربي على وجهي صح. لا لا، ما فاميلتي، وليد خالتي، يا والله العظيم وليد خالتي، قسما بالله نحلف. الناس اللي تكتب هدايا لهنايا وعلاه. حبسوا يما، حبسوا، غولوا غولوا، حبسوه حبسوه، خلاص. لا لا، الدراهم الناس، الدراهم الناس، الدراهم الناس. شد لي هذا، خليه، شد لي هذا، شد لي هذا اللي اطلع دراهمها، والله اطلع دراهمها وراح، والله العظيم. ما عندي والو، انا ما عندي والو، علاش ريح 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 ريح، صح. والو. اروح ريح، صح. انا ما ديت والو. حوسوا حوسوا. ما ديت والو انا. فهمتي كيف تقولي اختي؟ فهمتي؟ أنا ما- هضري معاهم، قولي لهم فاميلتي. قلت لهم فاميلتي، ما واش يعطيك وثائق خاطيهم. لا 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 لا. لا يا خو، نروح معاك وين حبيت. اعطيني وثائق تاعك. في طوموبيل نجي معاك، عندي ما طوموبيل. يجيش، ما تروحش معاه. لا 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 لا، خويا يهضر معاك على productrice، انا نهضر معاك يا اخي الشرطي. واسمك؟ خويا يهضر معاك. وين يهضر كنت يا خو؟ معايا. كي خلاك يروح ليك دير في sac واش تاع السيد. خويا نهضر معاك، انا نهضر معاك. هذا invité تاعي، on est des producteurs هنايا، وهذا c'est notre invité. اسمح لي خويا، روح لعند هذاك اللي سرق. هذا معايا. وانا راني شاهده. فتشوا فتشوا، اقسم بالله من الصباح هو قاعد معايا او معايا. ولا قوة الا بالله. انا عرفت تلعب بالروح، والله ما نعرف، ما مش عندي يا خو. بصح علاش الوثائق تاعي هما demandé وهو حوسو؟ هذا علاش؟ يبان dépressif، هذا مريض بالك. عطيني شو وثائق. هذا تشري له الدواء يا اخي. هذا معاك خو، يلا. او معايا. هذه بهدلتني انا. عبد الرحمن. راح. هذا راه معايا. عندي راه ناس كرح له يا واسمك راه. واش دار هذا؟ كيفاش سرق؟ هو اللي سرق. هذا تديه تشري له الدواء يا اخي. خو، نجيك من الاول. شري له الدواء، شري له الدواء. كاينه خدمة مع هاد المراة، ما باش عيط لي شي شكاين. هذا جا بدا شغل يشهق ولا ما باش وش بيه. قلت له واش بيه؟ قالت لي مريض، انا عمت لي عنده اسمه asthmatique ولا ما تبان، ما باليش. قالت لي مريض عقليا، ديه خرجه برا يتنفس ولا راح صوت الطابله تاع الناس. قلت جيبي نهضر معاه، او دار لهم sacoche. فرشتو دا. sacoche فيها بوطه. شحال كان عندك دراهم. دراهم؟ 10 ملايين تاع العملية. حاب يقسم معايا، حاب يدي سبعة ولا يدي ثلاثة، هذا راه معايا. ساعة وشو يقول؟ ما فيها ناس بعتاك راه. ساعة وشو حاب يقول؟ يدي 7 ملايين ولا يدي 3 ملايين. ساعة وشو يقول؟ ولا تجي تضارب معاه ولا قلت له قسمهم خمسة خمسة، أنا سرقته وهذا راه معايا على الرجلة ديالي. ولا تضاربت معاه؟ اش ندار معاه؟ علاش دار؟ c'est normal. علاش تكره في القرعة؟ خارج سيد sacoche قاعد بيا خو، جا هذا وين بنت شغل zéro، هذا وين بنت وجيتو عندي. خلينا يا خو، خلينا يا خو، من الاخر نروحو commissariat. ما تروحش، ما عندك وين تروح. لا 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 خويا قعد، والله ما تروح. لا لا، هيا. الله يزور يا عطولو كاس ماء، بلا قل عليه، بلا قل، عطولو الماء، جيبي الماء يا يما العزيزة. فوزي فوزي فوزي، انايا ال victime اللي كنت قبلك. والله راني نرعش يا شحال حالها. فوزي. شحال حالها. قرع الدنيا كاع الدنيا. يا نحيلو القلعة، نضارب معاه باش نحيلو القلعة والفرشيطة. جرحني بالقرع. دوكوها هنريا واحد نص ساعة باش نبرد. فوزي طورينو صح بقى حاير، ولكن ما ضيعش كامل الوقت وناض directement وقف مع سماح باش يسترجع دراهمها. الحمد لله اللي زلقت لك القرعة من يدك، كما يقولوا سلامة وجهي. برافو. هذاك صح. صح. استغفر الله. صح فوزي صح. فوزي دوكا راك مع قناة البيض، ان شاء الله تكون برد شوية باش نهضروا شوية دوكا معاك. هيك عندك خزرنا هنايا. d'accord، راك هنا مع قناة البلاد، واش رايك؟ اول شيء اول مرة طيح في caméra cachée؟ ma première fois. c'est un scoop لينا، واش عرف وما لينا؟ جاتنيش في راسي زعما طيب. عادل عادل عادل. شوف même لو كان زعما تسي يعني نفيق لك. واش يجيك من عند؟ ما كاش كيفاه. confiance، ال confiance. ضمني. واش رايك؟ كاش بان لك؟ والله غير غادني عباك مع الاول. ناض ليه، ناض ليه، قالوا نديك ال pharmacien. والله غير بان لي مريض انا غادي. نقول لك حاجة فوزي. وانا مريض عندي ثاني، كانوا عندي les crises d'épilepsie كي كنت صغير. d'accord. قلت بالك شتو غادو. شايفه، والله العظيم غير حسيت لها هكذاك، ومن بعد هذيك يضرب كاسيات السيد تاع بوم غطس هذا. حنا فوزي حنا بينا الجانب الانساني تاع فوزي، l'humanité تاع فوزي، وبانت حنانتك وبانت الفحوليه تاعك، وبارك الله فيك. واش نقول، ما عنديش واش نزيد لك. وتدخل قناة البلاد تبقي تحاير. يعطيكم الصحة، راهم طلعوا لي البركوكس للراس. بقيت حاير فوزي. والله تلفوها لي surtout هذا واعر، هذا ايش ندير فيه؟ لا ما la caméra cachée ديالنا واسمها تبقى حاير. تبقى حاير. بقيت حاير ولا ما بقيتش؟ تبقى حاير، تبقى حاير. كما شفتوا معنا في حلقة اليوم، فوزي طورينو الرد ديالو كان قوي بزاف، إلى أن مور ردة الفعل ديالو غاية إنسانية تتمثل في الدفاع عن امرأة محقورة. بارك الله فيك خويا فوزي. وفي الأخير ما بقى لي غير نقول لكم باللي الجزائري jamais يرضى بالظلم وقلبه حار. سلام. تبقى حاير في البلاد TV، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير، تبقى حاير في البلاد TV.